بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أتمنى أن تكونوا بألف خير وبصحة جيدة وبسعادة دائمة إن شاء الله. التصبغات الجلدية من الأمور التي يعاني منها النساء والرجال، وتكون بظهور بقع داكنة على الوجه تسبب تدرجا في لون البشرة بسبب الإنتاج الزائد لصبغة الميلانين التي تلون الجلد. ولأننا دائما نحرص على صفاء البشرة وخلوها من أي مشاكل، سأقدم لكم وصفة لإزالة التصبغات الجلدية بإذن الله. ولكن لا ننسى دائما الأسباب المؤدية لظهور التصبغات وأخذها بعين الاعتبار. ولكي لا أطيل الفيديو، سأقدم لكم أهم الأسباب التي تؤدي لظهور التصبغات في صندوق الوصف بإذن الله. وقبل أن أبدأ هذه الوصفة، أدعوكم للاشتراك بالضغط على الزر الأحمر وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد، والضغط على زر لايك إذا أعجبكم الفيديو. وأهلا وسهلا بكل من انضم إلى قناتي. لعمل هذه الوصفة نحتاج إلى حبة بصل متوسطة الحجم، أي نوع متوفر، ولكن من الأفضل أن يكون البصل الأحمر. نحتاج إلى المكون الثاني وهو الكركم، يفضل اقتنائه على شكل عيدان وطحنه في البيت لضمان الجودة. نأخذ حبة البصل، نقوم بتقشيرها وغسلها، ثم نقطعها إلى شرائح ونضربها في الخلاط الكهربائي. كما يمكنك برش حبة البصل في المبرشة اليدوية. بعد ذلك نصفيها لنحصل على عصير البصل. وعندما نضرب البصل في الخلاط لا يجب إضافة الماء، فالبصل فيه الماء بما يكفي لهذه الوصفة. وبعدما تحصلنا على عصير البصل، نأخذ منه ملعقة كبيرة ونضيف إليه ملعقة صغيرة من بودرة الكركم، ونمزج المكونين جيدا. يمكنك إضافة ملعقة صغيرة من عصير الليمون إذا كانت بشرتك لا تتحسس من الليمون. وتعتبر هذه الوصفة من أفضل الوصفات للقضاء على التصبغات الجلدية، سواء القديمة أو الجديدة. وإذا توفر لديك العسل، أي نوع متوفر، يمكنك إضافة ملعقة شاي من العسل، وإن لم يتوفر يمكنك الاستغناء عنه. بعد ذلك نمزج المكونات جيدا حتى نحصل على وصفة رائعة لإزالة التصبغات الجلدية بإذن الله. نستمر في المزج الجيد حتى يذوب العسل جيدا. أما بالنسبة لطريقة الاستعمال، بعد غسل الوجه يوضع هذا الخليط على كامل الوجه ويترك مدة 15 دقيقة، ثم يغسل مباشرة بالماء البارد. وبعدها مرري قطن بها ماء الورد لمسح باقي اللون الأصفر المتبقي من الوصفة، وسيمسح معك بكل سهولة لأن الكركم طبيعي ولا يوجد فيه أي ملونات. تكرر هذه الوصفة 3 مرات في الأسبوع للحصول على أفضل النتائج، ومع المداومة ستلاحظين الفرق بإذن الله. وفي الأخير، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.